اخر طريقه هنشوفها مع بعض سبورتد في البلاتفورم ان احنا نكتب الكود ده بطريقه الاسync واويت. تمام؟ وانت ليك مطلق الحريه تستخدم اي طريقه، ولكن طريقه البروميسز والاسync والاويت اسهل كتير بالنسبه لك وبتسهل عليك انك تعرف تديبج لو في اي مشكله في الكود. تعالوا مع بعض دلوقتي نعمل ايفنت بيستخدم طريقه الاسync والاويت. هنقول له add رايت كليك add event، وهنقول له entrance gate ولكن في الحاله دي async await. هاخد الكود بتاعي اللي انا كتبته في الايفنت اللي قبليه وهحطه هنا وهعدل اللوجيك بتاعي. الاسync والاويت في الجافا سكريبت محتاج ان انا اعرف فانكشن، بحط كلمه async keyword قبل كلمه function. انا كده بفهمه ان انا بكتب asynchronous function، ومتاح جوه السكوب بتاع الفانكشن دي ان انا استخدم الكيورد اللي اسمها await. فهقول له هنا السيرش ان عادي جدا، هقول له هنا var result اللي هي ناتج الكويري هيساوي search in async، ولكن هقول له await. ناتج الكويري ده استناه، والناتج حطه في الفاريبل اللي اسمه result، والسطر ده مش هيخش على السطر اللي بعده الا لما السطر رقم 15 ده يتنفذ. فهاجي هنا هقول له if result length اكبر من 0 open، نسميها بقى المره دي open for وبازر for، عشان اعمل try وكاتش لو حصل اي ايرورز. فكاني محتاج هقول له هنا هراب الكود بتاعي جوه try وكاتش ستيتمنت، عشان لو حصل اي ايرور عندي انا هاند الايفنت ويز ايرور، عشان ما ينفعش ان انا اكمل الايفنت بتاعي وان هو فيه مشكله في الاكسكيوشن بتاعه. براجع الاقواس بتاعتي عشان ما اكونش ناسي قوس او اي حاجه، باخد بالي دايما من الاندنتيشن لان هي بتساعدني ان انا اعرف اديبج في الكود بشكل كويس عشان لو في اي syntax ايرور. بعد كده هقول له هنا بدل بقى return هقول له await، استنى ال MQTT publish وبعدها خش في الخطوه اللي بعدها. هقول له هنا await سواء في الاف او في الelse. خلاص خلصت الاف او الelse بتاعتي، في الاخر هقول له end event، ان انا باند الايفنت بتاعي في اخر خطوه، عشان لو نسيت اعمل end هيديني time out error. محتاج ان انا اعرف الفانكشن بتاعتي اديها اسم، فزي مثلا هديها start، وهاجي تحت هقول له نفذ الفانكشن اللي اسمها start. يبقى انا كده كتبت الكود بتاعي بطريقه الاسync والاويت. هعمل سيف. بس انتوا عرفتوا الطريقه. علشان اجرب محتاج ان انا هكرييت مونيتور يستخدم نفس الايفنت للمره الخامسه، فهقول له هنا next read one entrance gate async await، هقول له هنا monitor on entrance gate، هنقول له هنا async await version. هختار الكونديشن بتاعي any value run as group permission رقم 7 وهقول له submit. هجرب من خلال ان انا هدخل داتا في السنسور بتاعي وهقول له ضيف القرايه، فهيقول لي هنا ايه message from custom event 1 open 2 open 3 open 4. فانا فهمت كده ان open 4 دي بتاعت الاسync والاويت فيرجن. طيب لو انا كتبت مثلا 90 كأن ده عربيه مش موجوده عندي في السيستم وهقول له add، فهيقول لي buzzer 2 buzzer 3 buzzer 4. يبقى انا كده اتاكدت ان الكود بتاعي انا كاتبه بطريقه سليمه. انا كده عندي اكتر من طريقه اكتب بيها الاسynchronous كود بتاعي، سواء بالكول باك سواء بالبروميسز سواء بالاسync والاويت. في الخطوه الجايه هنشوف من خلال الكاستم ايفنت ازاي ان احنا نقدر نستور الداتا ونقرا الداتا من خلال الميموري مش من خلال الداتابيز، وهنشوف ايه ميزه الطريقه دي، وان هنتعرف مع بعض على حاجه جديده اسمها داتا ليست.